في خدمتي تعلمت ما فماش جريمة كاملة، لازم ثم دليل. تفاصيل صغيرة تنجم تحل لغز كبير. المخبي عند الناس ظاهر باين عندنا احنا. ونديس صغير يكشف الحقيقة ويبدل مجرى الأبحاث. تتلم الأركان الكل ونعرفوا شكون القاتل. شكون القاتل؟ شكون القاتل؟ مالا يا مدام ريهام، قالت لي باللي وقت اللي الضوء قص انت تشك في كونه فما واحد تخلي غاية السرقة هكا. انا راني سامحني سيد المفتش، مجرد تخمينات وبرا. استحفظ بهم من روحك. وانت يا عزدين تنقلت على بعد 50 كيلومتر من المدينة هذه باش تقابل صاحب المشروع هكا ولا؟ اي هكا سيد المفتش. شنو معناه؟ ما تسألش ما تسألش، جاوب واسكت ما تسألش. يلا غالب ناخذ له بخاطره، مقاول وعنده ديون. قعد لنا سي الحبيب مراد، قال لك خرج مشى يتفرج على mi-temps تاع ماتش كوره. ال mi-temps يبدا 5 ويوفى 5:45، والوقت هذاك يا سي مجيد وماك تعرف شنو اللي صار في البلاد. هذا مخصوص وين تفرج فيه الماتش؟ السيد المفتش ما mi-temps باهي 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 مهما في عقلك. هيا لبسوا الفايدة لبسوا. شكون القاتل؟